بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. ونسأله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا ولكم في جميع ما نتعلمه ونعلمه، وأن يجعل خالصا لوجهه الكريم موجبا لرضوانه العظيم. كما نسأله أن يهب لنا ولكم من فضله ومن رحمته، فإنه لا يملكها إلا هو. حديثي معكم بحول الله وقوته وفضله ونعمته تعليقات على سورة الحديد، وسينصب الموضوع على آخر شيء فيها اللي هو قضية الرهبانية. سورة الحديد سورة عظيمة، هي من السور التي افتتحت بالتسبيح. المسبحات هي إحدى الصور الخمس المسبحات. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. التسبيح هو التنزيه، ينزه الإنسان ربه عن جميع النقائص والمعايب، ويثبت له صفات الحمد والكمال. طبعا أحد الأخوة يقول إني قرأت حديث حول التسبيح اللي هو من سبح في اليوم 100 مرة سبحان الله وبحمده 100 مرة غفر الله له، وإن كانت ذنوبه كعدد زبد البحر. طبعا إذا سبح الإنسان بقلب حاضر وكان قلبه أثناء التسبيح موجود، يقول إذا انتهيت من 100 أجد راحة وطمأنينة. ما تسبح وأنت طالع في السقف أو تفكر، حتى بعضهم يخلط في التسبيح ما يدري كم سبح وكم. لكن إذا كان القلب حاضر سواء في الركوع في السجود. أنا ذكرت اليوم في إحدى المجالس تسبيح الركوع، قال أنس بن مالك لم أرى أحدا أشبه صلاة برسول الله من عمر بن عبد العزيز. هذا الفتى كان يسبح في الركوع 10 تسبيحات: سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. إذا جيت بها بقلبك ترى ما تمل من الصلاة. وإذا عندك وقت واسع يعني متسع في الوقت تقدر تسبح أكثر، لأنه يقولك أنه كان قيام الرسول وركوعه ورفعه من الركوع وسجوده قريب من السواء. ما هو مثلا تقرأ سورة البقرة في الركعة ثم تركع وتقول سبحان ربي العظيم وترفع. هذا ما فيه توازن، ما فيه توازن في الصلاة. يكون قيامك زي ركوعك زي رفعك من الركوع فيه توازن. وإذا كان كذلك ترى ممكن تسبح 70 مرة في الركوع. وإذا حضر قلبك في التسبيح ما تجد في الصلاة لذة وطمأنينة شيء لا يوصف. أما قضية سبحان ربي العظيم على كذا ما تدخل القلب أصلا. لكن جبها بتوئده: سبحان ربي العظيم، سبحان 10 مرات و5 مرات. وإذا كان إنسان يصلي بالناس لا يتجاوز 5 مع مدها، لا يتجاوز 5 إلى 6، لأن تجد فيهم المستعجل وشيء من هذا. لكن إذا أنت تصلي وحدك ممكن تجيبها 30 مرة 45 مرة إذا أنت وحدك. يعني عندك بين السجدتين بعض الناس حتى ما يرفع من السجدة حتى ما تلحق معه تقول رب اغفر لي، مع أن ورد فيها 7: رب اغفر لي وارحمني وعافني واعف عني واهدني وارزقني واجبرني. لو تكرر كل واحدة 3 مرات: رب اغفر لي رب اغفر لي رب اغفر لي وارحمني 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 وعافني واعف عني واهدني واهدني وارزقني واجبرني، تجمع لك خير الدنيا والآخرة. الدعوات هذه اللي بين السجدتين ما هو بس
كذا مطاردة. فإذا حصل التسبيح بحضور قلب في سجودك في بين السجدتين كذا تجد للصلاة راحة وطمأنينة، شيء غريب، ترى تصلح حياتك وتنحل مشاكلك. أنا ذكرت في حديث الطلاق في سورة الطلاق، لما تكلمت عن سورة الطلاق كان واحد يجون يستفتون بعض المشايخ بيقول له حصل طلاق وكذا، قال كيف هو في صلاته؟ قال والله ما هو ذاك، ما هو يعني مش حالك، صار له خل. أيوة، قال هذا هو البلاء، إذا اختلت الصلاة كثرت المشاكل، إذا اختلت الصلاة تكثر مشاكلك. ترى الصلاة ترى هذه يا جماعة أعظم موقف يقفه الإنسان في حياته، موقف عظيم. ترى لما تقف بين يدي الله سبحانه وتعالى، يعني تخيل أنك تسبح 10 مرات بقلب حاضر، سبحان ربي العظيم، سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظيم، لأنه قال عظمه في الركوع. فإذا شوفوا الآن التسبيح قال سبح لله ما في السماوات والأرض، كل المخلوقات تسبح ربي، اللي في السماء اللي في الأرض كلها تسبحه وتنزهه، وهو العزيز الحكيم. العزيز أي ذو السلطان الكامل والغلبة الكاملة، فالله لا يغلب، عزيز وحكيم، فله العزة وله الحكمة في كل ما يأمر به في كل ما يفعله. وبعدين بين عظمته بعدها بالآية اللي بعدها لما قال سبح لله من في السماوات. طيب ليش يسبح من في السماوات؟ قال له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. بهذه الصورة الآية الثانية في سورة الحديد، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هذه عظمته، تسبحه تعظمه. في سورة سبح اسم ربك الأعلى، سبح اسم ربك الأعلى، الله يثني عليه كل من في الكون. طيب ليش؟ قال الذي خلق فسوى وقدر فهدى، هذه عظمته. والذي أخرج المرعى، ذكر عظمته في الآيات هذه. فأنت الآن لما تقول سبوح قدوس رب الملائكة والروح، وتقولها بقلب حاضر سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، تغير صلاتك، تتغير صلاتك تماما، وتجد راحة طمأنينة في الصلاة. الآية الثانية أو الثالثة، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هذه الآية اللي عنده وساوس يقرأها كثير، وساوس، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم، حتى تقرأ اللي عليه مس، هو الأول والآخر والظاهر والباطن. طيب تعال شوف في الحديث، قال هو الأول ليس قبل شيء في الزمان، لأن لو كان قبل الله شيء كان مخلوق، لو قبل شيء لكان مخلوق، لكن ليس قبل شيء. وهو الآخر فليس بعد شيء، لأن لو بعد شيء كان مخلوق. وفوق هذا كله هو الظاهر فليس فوق شيء. أهل الباطل يقولون كان الله وهو على ما كان في ولا يحط مدري كذا، كلام عجيب يا جماعة. وغرضهم من ذلك إنكار إن الله على الرحمن على العرش استوى. يبغوا يقولون الله على العرش استوى، يجيبون كلام مسجوع، لما تضع في ميزان الشرع ما له قيمة. فهو الظاهر فليس فوق شيء، الباطن ليس دون شيء، ما يحول بين الخلق وبين الله شيء، هو أقرب إلى الشيء من نفسه. هو الباطن هو الظاهر وهو بكل شيء عليم. إذن شفت عظمة الله سبحانه وتعالى الآن تصورتها. ثم ذكر سبحانه وتعالى من عظمته وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام. خلق الكون هذا اللي حنا في طرفه
في 6 أيام ثم استوى على العرش. وبعدين قال يعلم ما يلج في الأرض، وهو فوق العرش مستوي، وبينه وبين هذه المخلوقات مسافات هائلة، والله لا يخفى عليه شيء. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها، وهو معكم بعلمه وبقدرته وبسمعه وبصره. ما هو معكم من نحال في البشر، هذا كلام ما يصلح. تفسير المعية هنا معية الله، فيه معية عامة لجميع المخلوقات، معنى بعلمه بقدرته بسمعه بإحاطته. الله سبحانه وتعالى بكل شيء محيط. ومع هذا كله معية خاصة بالمؤمنين، بالتأييد بالنصر بالتوفيق بالحفظ، وهو معكم. لأن هذه نوعين معية، وهو بكل شيء بصير. يعني الله سبحانه وهو معكم أينما كنتم وهو بكل شيء بصير، يعني خبير. والبصر هنا يأتي له معاني كثيرة، ومنها إنه خبير بنا جميعا، بصير بكل شيء، خبير بكل شيء، وعليم بكل شيء. طبعا هو الآن بنتجاوز هذا وندخل في آية الصراط. في السورة ذي ورد الصراط فيها عند قوله يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم. عدي الفعل بنفسه، انظرونا يعني انتظرونا، لأن يعني سبحان الله لما أنكر أهل الضلال الرؤية استدلوا بالآية هذه انظرونا، قالوا معناها انتظرنا. الانتظار لا، إذا عدي بإلى وفي لا يكون معنى ثاني، لكن هنا انظرونا يعني انتظرونا معروف. نقتبس من نوركم. طبعا الآية هذه الصراط سيضرب على متن جهنم. سبق تحدثنا عن هذا الموضوع وقلنا إن الأنوار توزع بعد السجود اللي ورد في سورة القلم، يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود، إذا سجد الناس ورفعوا رؤوسهم توزع الأنوار على الناس، وكل واحد نوره قوي، يعني يعطى نور مثل الشمس مثل الجبل مثل النخلة مثل السراج واللي على إبهامه. فكل ما قوي نور الإنسان قوية سرعته. إذا نورك قوي يكون سرعتك على الصراط سريعة، كل ما يقوى النور كل ما تقوى السرعة على الصراط. فيعطون الأنوار. وتقول عائشة فين يكون الناس يوم تبدل الأرض غير الأرض؟ قال في الظلمة عند الجسر. إذا وصل المنافقين عند الجسر طفي أنوارهم تماما، لأنه يضيء تارة ويطفى تارة لهم، حتى إذا وصلوا الصراط طفي. هم الله سبحانه وتعالى يقال يخادعون الله وهو خادعهم. ففي هذا الوقت الحرج جدا المنافقين تطفى أنوارهم. وسبحان الله السور قال فضرب بينهم بسور، لأنهم طلبوا النظرة انظرونا. السور هذا قيل إنه سور بين الجنة والنار، ظاهره من قبله الرحمة وباطنه من قبله، ظاهره من قبله الرحمة وباطنه من قبله العذاب. من جهة المنافقين اللي على الصراط اللي بيتجاوزون عذاب، وظاهره من قبل الجنة رحمة، لأن السور فاصل بين الجنة والنار. السور هذا خلاص إذا وصل المنافقين يحجزون هناك، يحجزون عند السور هذا. فضرب بينهم بسور له باب، اللي في خير يعدي اللي ما في خير يحجز. وطبعا في كلاليب على الصراط. خليك من الكفار قد فرزوا من البداية، لكن هناك أصحاب الكبائر يسقطون، اللي يأكلون الربا اللي يزنون اللي يسرقون. أصحاب الكبائر أكلت أموال الأيتام،
هؤلاء تخطفهم الكلاليب هذه اللي على الجسر، تسقطهم من بين الناس. يقول فناجي مسلم، ما تجيب شيء. كلاليب، الكلوب الواحد يقول لك يجيب قبيلة ربيعة ومضر، قبيلتين في آن واحد، ينزل الكلوب الواحد وحادة. وسبحان الله أيها الكرام، اللي مار ما في خير جيبه. كيف تعرفه؟ الله اللي مرسلها. وسبحان الله الكلاليب هذه تسقطهم في النار. أكلت الربا، شوفوا الربا ده انتشر. قرض ربوي تأخذ 20 تسدد 30، تأخذ 50 تسدد 70، وعيش قروض ولا تحمل هم ومن هذا الكلام. لكن شوفوا الكلاليب هذه تقف في طريقك يوم من الأيام إلا أن يتوب. فمن جاءه موعظة من ربه فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد. أصر على هذا. والله يا جماعة ناس يأكلون الربا معهم أموال ما تأكلها النيران، ويأكل ليل نهار ما واصل إلى الموت، يأكل من هذا الربا، يأكل ليل نهار. وهؤلاء الكلاليب هذه بتجيبهم يوم من الأيام، يوصلون الكلاليب هذه وتسقطهم في النار. إذن النار هذه نسأل الله أن يحمانا منهم ومن يحمانا من أسباب سخطه. بعد ذلك أيها الكرام قال ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في السماء ولا ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم. الآية هذه يبين الله إن علمه بالأشياء، إن علم الأشياء والمقادير قبل وقوعها، سواء كانت في الأرض مصيبة، ما أصاب من مصيبة في الأرض من جاد، من حرب، من زلازل، من مصائب، من كوارث في الأرض، ولا في أنفسكم من فقر، من مرض، من اللي يكون، سواء في النفس ولا في الأرض. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب سطره من قبل إيش؟ أن نبرأها، من قبل أن نخلقها. هذه الأشياء الله خالق كل إنسان وفعله وكل ما يصيبه، كل قول تقوله مخلوق، كل عمل تعمله مخلوق، خلق أفعال العباد. فالله خلقها وفوق هذا كله. طيب ليش الله أخبرنا بهذا؟ علل السبب. ليش؟ إن ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب. قال لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما أتاكم. الفرح ما في مشكلة أنك تفرح، لكن المشكلة فين؟ في فرح الفخر والاختيال. يكون فرح المؤمن شكر وحزنه صبر. نعم تصيبك مشاكل وكذا وتحزن وتتضايق، لكن اصبر. وإذا أعطاك الله خير اشكر. فهو يقول لك ترى كل شيء مكتوب، فلكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرح فرح الفخر والبطر والأشر. واللي تشوف الآن يا جماعة في ناس لما وسع الله عليهم كيف طغوا بغوا وتركوا الصلاة وتجبروا وآذوا. لما الإنسان ترى إذا يحس بالعافية وحس بالغنى ترى يتجبر ويعاند ويكابر ويدخل بلاء، إلا أن الله يرحمه. ولهذا قال إن الإنسان إيش؟ لا يطغى أن رآه واستغنى وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض. هذا بشكل عام. ونأب جانبه تكبر، جانبه يعني يتكبر ويعرض، وكلها شينة. وإذا مسه الشر يئوس كفور. إيش هذه علي وليش تجد فيه اعتراض من داخله. ليش أنا فقير؟ ليش أنا مريض؟ ليش. فالله يقول لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تم. الآية اللي بعدها قال الذين يبخلون بالمال بالعلم بالجاه بما أعطاهم الله. الله يعطيك مثلا صورة، يعطيك خير، يفتح على يدك خير وتبخل به. بعضهم والله يا جماعة شفاعة
تروح لأبو فلان الناس يقدرونك ونبيك تدخل معنا وتجي معنا في المسير، الله ما أجي من توها ولا من وراها، يرفض، يبخل بجاهه، يبخل بماله، يبخل بعلمه، حتى العلم لا يعطيك ولا يفيدك بشيء إلا كان وراه مصلحة. ترى الآن الشح، يظهر الشح في آخر الزمان، الشح في كل شيء. يعني الآن يبغى يقدم لك تطلب منه معلومة كذا، قال كم تدفع؟ حتى ما يعطيك أي شيء مجاني كذا، ما يعطيك. بخل، يبخلون ويأمرون الناس بإيش؟ يعني هو يشح بما في يده وما عنده ويحث الناس على البخل. ومن يتولى، يعرض وما يعطي. سبحان الله يا أخوان، الصدقة بالمال، بالجاه، بالكلام الزين، الصدقة لها فوائد كبيرة في الدنيا وفي الآخرة. يعني يكفي أنك بس تتصدق بشق تمرة أنها تحجبك عن النار. شق تمرة تحول بينك، قال فاتقوا النار ولو بشق تمرة. الصدقة هذه يقولك ما افتدى إنسان نفسه من عذاب الله بمثل الصدقة. الصدقة دي صدقة مهمة تنجيك من عذاب الله. ولهذا شوف المرأة اللي كان معها بنتيها وبعدين تصدقت عايشة عليها ب3 تمرات، أعطت كل واحد منهن تمرة، وهي ابتدرت تأكل التمرة الثالثة، فابتدرها بنتيها، أكلوا التمرتين وبدروا على أمهم على التمرة اللي معها، فشقت التمرة نصفين بينهم. تعجبت عائشة منها مع أنها كانت جائعة، قال برحمتها بنتيها أدخلها الله الجنة. صدقة مهمة جدا، مهمة جدا. والبخل هذا ما منه خير. وتجد بعض الناس يا أخوان حتى قال هذا بعضهم الآن تجدهم في رمضان يأكلون في الموائد هذه وما يصلون، وانت ايش عليك يصلي ولا ما يصلي، ولا يصوم ولا ما يصوم؟ انت قال تصدق على فقير، تصدق على زانية، تصدق على، في حديث بني إسرائيل حديث قالنا تصدق على غني، تصدق على سارق، تصدق. وفسر الحديث ان القبلة صدقتك وهذا لا بينتفعون منها، بينتفع منها. ولهذا الصدقة مهمة جدا. ترى بعض الناس يبخل ويأمر الناس بالبخل، ما تبغى تعطي اترك الناس يعطون. ومن يتولى فإن الله غني عن عباده حميد في جميع أفعاله. ولقد أرسلنا رسلا، يقول ولقد أرسلنا رسلنا بالبينات. الله أرسل رسله بالمعجزات، كل رسول معه معجزات تدل على صدقه. وفوق هذا كله وأنزلنا معهم الكتاب والميزان. وحي معهم، وحي معصوم. الآن كل واحد منا يصيب ويخطي، ترى ممكن تجيب شور في غير محله، وممكن تجيب شور سديد. حتى شبان يقول بعض الناس شوره معمي، وبعض الناس شوره شديد في أقواله ويوزن الأمور. لكن ممكن تصيب ممكن تخطي ترى، لكن الوحي معصوم فيه كلام الله. ولهذا قال وأنزلنا معهم الكتاب والميزان، الميزان العدل. طيب ليش أرسل الرسل وأنزل الكتب وجعل معهم الميزان؟ ليقوم الناس بالقسط بالعدل. وأنزلنا الحديد. بعضهم يقول أنه نزل الحديد من السماء، هو المادة الوحيدة اللي نزلت من السماء، وهذا كلام غير صحيح. الحديد مخلوق من ضمن المعادن اللي في الأرض كلها مخلوقة. أنزلنا يعني خلقنا. وخلق الحديد له فائدتين. فائدة الأولى ردع أهل الباطل، ردع أهل الباطل إذا أقيمت عليهم الحجة. شوفوا نبينا محمد في مكة 13 سنة، 13 عام، وهو يقول يا عباد الله قولوا لا إله إلا الله تفلحون. ساحر، مجنون، كذاب من هذا الكلام، افتراه، أساطير الأولين. يا عباد الله يا عباد. فالله رحم جهلهم، لأنهم باقي مساكين كانوا في جاهلية وكفر وعاشوا على هذا. فلما أقيمت عليهم الحجة وبان لهم الحق شرع الجهاد، ودخل الرسول في العام الثامن. ترى العام الثامن في الهجرة بس 8 سنوات وهو راجع عليهم.
دخل مكة، السيف قايم، تسلم ولا يطير راسك، ما فيها. ولهذا قال وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس، سيارات، مزارع، محارث وكذا، ليعلم الله. شرع هذا الأشياء، شرع الله ليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب. شرع هذه الأشياء كلها وأنزلها ليعلم من ينصره ورسله بالغيب. آخر شيء نختم بحديثنا: ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله. الرهبانية هي فئة من النصارى اخترعوا الترهب إنه يروح في مكان منعزل بعيد عن الناس، ينفرد اعتزال من أجل عبادة الله، يترك الزواج وما يشتغل ويبغى ينقطع إلى الله. وهذه الرهبنة الله ما شرعها، لأن الإسلام دين ودنيا. الإسلام دين ودنيا، ما هو يقول وابتغي فيما أتاك الله الدار الآخرة ولا تنسى. منين تأكل إذا جلست في المسجد؟ منين تأكل؟ منين تشرب؟ كيف تتصدق؟ كيف؟ الإسلام دين ودنيا. ولهذا يعني الانقطاع الكلي ما يصلح، والسرحة في الدنيا مرة واحدة برضه ما تصلح. كن متوازن، أد حق الله وأد حق أهلك وحق ضيفك، وأعطي كل ذي حق حقه حتى تستقيم الحياة. الحياة كذا قايمة على شيء، أخذ وعطاء، دين ودنيا. فهم اخترعوا هذا. ويقول الله سبحانه وتعالى ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم. ترى تقف هنا، ما كتبناها يعني ما شرعناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله، إلا ابتغاء رضا الله سبحانه وتعالى. يعني هم اخترعوا هذه العبادة وغرضهم في ذلك التقرب إلى الله، لكن المشكلة فين؟ ما رعوها، ما قاموا بها بالشكل الصحيح. هم الآن ألزموا أنفسهم بعبادات، والله سبحانه وتعالى لامهم إنهم هم اللي اخترعوها وهو ما شرعها. والأمر الثاني إنهم قصروا في الأداء. شفت النذر هو نفسه، واحد كان معه مشكلة كبيرة وجاء يستفتي، الكلام هذا حصل معي، قال والله حصل لي كذا وكذا وأنا نذرت إني أصوم سنة كاملة. يا رقح هذا الحين، يعني الكفارة شهرين، اللي لما يجي واحد عليه كفارة شهرين ترى يلقى فيها صعوبة جدا. تخيل إنه يصوم سنة كاملة. يقول المشكلة أنها تحقق الأمر هذا، والآن بديت فين؟ هو اللي ألزم نفسه، ترى هو اللي قال والله لله علي أن أصوم كذا أو أذبح بقرة، ما مع شيء. هو بعضهم ترى في بعض الأماكن حتى البقرة ما يقدر عليها، بقرة ب10,000 وما مع شيء. وهو من شدة حرصه على تحقيق هذا الأمر قال لله علي أن أذبح بقرة. جاي يبغى يذبح ليه ما في فلوس، منين؟ كيف الحل؟ كيف ذا؟ من اللي ألزم نفسه؟ هو اللي قال لله علي أصوم، لله علي أن أفعل كذا. حتى بعضهم يا أخوان قال لله علي أن أقوم الليل وأصوم النهار. صعبة جدا. فالله شوفوا هذا النذر هذا تروه مكروه، وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنه لا يقدم ولا يأخر. لا تحسب أنك يوم تنذر إنها بتتحقق كذا، هو لا يقدم ولا يأخر، وإنما يستخرج من البخيل. بالنص هذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم يستخرج الأمر هذا من البخيل. وهو في الأصل نذر يعني مكروه. من نذر أن يطيع الله يطيعه، ومن نذر إنه يعصى الله لا يعصاه. أجي تقول والله لله علي أن أفعل كذا محرم،
وأفعل كذا لا تنذر هذا. من نذر إذا نذرت تعصى الله لا تعصاه لأنه من الشيطان، وإذا نذرت أنك تطيع الله فأطعه. ولهذا أيها الكرام هذول النصارى مثل أصحاب النذر. في قصة سلمان، وأختم بها الحديث، سلمان الفارسي. كم باقي وقت؟ لأنه ترى ظن الوقت. طيب، بالنسبة قصة سلمان أنا أختصرها. سلمان الفارسي رضي الله عنه عاش تحت كنف أبوه، وكان أبوه الدهقان، كانوا يعبدون النار في بلاد فارس، وأبوه هو اللي كان يشعل النار هذه ويعبدون النار هذه، والنار هذه تشتغل ليل نهار، يأججونها ليل نهار ويأججون النار هذه عشان تقعد النار هذه شغالة ليل نهار. يقول وسبحان الله كان أبي ما عنده ولد إلا سلمان، ويحب حب شديد. يقول وكان يحبسني في البيت، وكنت أنا أشتغل على النار هذه شغال عليها. قال فقدر الله لي إني أخرج من البيت. أول مرة أخرج فمريت على كنيسة سمعت فيها أصوات وكذا. قال دخلت عندهم من الفضول أبغى أشوف إيش عندهم. قال وجدت عندهم عبادات وأذكار ولهم في الكنيسة هذه. قال فأعجبتني، قعدت من الصباح للمغرب. قال أبوي تعطلت أشغاله كلها يدور علي. أبوه خلاص يقول ما عنده شغلة إلا سلم، فين راح بحثوا عليه ما رجع إلا في المغرب. فين كنت فين جيت؟ قال والله أنا دخلت كذا ورأيت عندهم وعبادتهم ودينهم أحسن من ديننا. قال لا تقول الكلام هذا دينك ودين آبائك ومن هذا الكلام. قال لكن خلاص دخلت الفكرة في دماغه رضي الله عنه. قال فأرسلت عليهم، قد كبلني والدي بالحديد وحطني في البيت وما أخرج. قال فأرسلت للنصارى إذا جاء وفد من الشام فآذنوني. قال فجاء وفد من الشام من النصارى، واتفقت معهم أني أخرج معهم إلى الشام. خرج معهم من الشام من العراق إلى الشام، وفي الشام هناك سبحانه دخل. قال من هو أفضل واحد من النصارى في هذا المكان؟ قالوا فلان الراهب. قال جيت عند الراهب هذا وما في خير، كان يأمر الناس بالصدقة ويجمعها عنده ولا يعطي حد، ولا يعطي مسكين ولا يعطي شيء. الرجل بخيل وقد معه 7 كلال ذهب جمعها من الناس. قال مات. فلما مات أخبرتهم إنه رجل ما في خير، وإنه كان حبس المال هذا وما يعطي مساكين ولا يعطي حد. قال فحرقوه صلبوه. قال ثم جاءوا برجل واحد آخر راهب، وكان رجلا صالح، كان زاهد في الدنيا وراغب في الآخرة. وعشت معه فترة من الزمن حتى إذا حضرت الوفاة قلت له من تأمرني؟ قال أمرك بفلان في الموصل، ليس في الأرض أحد على مثل ما أنا عليه إلا فلان وفلان. قالوا خدت بعد ما مات حملت كذا وذهبت إلى الموصل وجلست عنده، توفي، ثم توفي الثالث، ثم الرابع هذا لما مات قال توصيني بحد. قال لا أجد أحد في الأرض على مثل ما أنا عليه إلا أنه قد أظل خروج نبي من أرض العرب، إن استطعت أن تخرج إلى منطقة نخل بين حرتين يصف المدينة. قال فجاء وفد من كلب من العرب وأعطيتهم جعل، كان معي غنم وبقر قد ربيتها وجمعتها، قلت أعطيكم هذه البقرات وهذه الغنيمات واحملوني إلى بلاد العرب. حملوه وباعوه في وادي القرى في المدينة، وظلموه، ظلموه وباعوه وأصبح عبد. قال وأنا في النخلة قد أعطاني هو أوصاف النبي، قال إنه يأكل الهدية ولا يأكل الصدقة، وفيه خاتم في كتفه. قال وأنا في النخل إذ جاء رجل من اليهود إلى صاحبي وقال له إن خرج النبي،
قال انظر إلى بني كيلة، يقصد العرب، خرج منهم رأيتهم اليوم اجتمعوا عليه يقول إنه نبي. قال فجاءتني رعشيشة وسقطت من النخلة في الأرض أول ما سمعت الخبر، إنه هو ينتظر الكلام هذا. قال فباعني بعد ذلك لما شافني، قال باعني وانتقل إلى قريب من قباء. وسبحان الله والكرام، قال جمعت تميرات كذا وجئت الرسول صلى الله عليه وسلم قد استقبل أهل قباء معي تمرات، وقلت له هذه صدقة مني لك وأصحابك. قال فأعطى أصحابه كل التمر وعيل وكف يده. قال هذه واحدة، لأنه قال يأكل الهدية ما يأكل الصدقة. قال هذه علامة. قال قعدت يومين أو ثلاثة ورجعت له وقلت له هذه هدية مني لك أنت وأصحابك. قال فقربها وأكل وأكلوا. قال وجيته وهو واقف الناس معه، أظن قال في مسجد قباء، ولاني أدور عليه كذا أبغى أشوف الخاتم هذا اللي في إيش في ظهره في الرقبة. قال فلفيت عليه فهو إيش عرف هو أني، قال فأرخى رداءه، عرف أني أتتبع علامة. قال فرأيت العلامة اللي مثل الحجل فانكبيت عليه وقبله وأسلم بعد هذه الرحلة الطويلة. وبعد هذه سبحان الله والكرام، الله أكرمنا بالإسلام، وأسأل الله يثبتنا وإياكم على هذا الخير حتى نلقى الله وهو راض عنا. اللهم ارحم ضعفنا، اللهم اجبر كسرنا، اللهم تولى أمرنا. بارك لنا في هذا الشهر المبارك، وبارك لنا في رجب، وبارك لنا في شعبان، وبلغنا رمضان وبارك لنا فيها. اللهم بلغنا إياها بعفوك ومعافاتك، ونحن في خير وفي صحة وفي عافية وفي سلامة وفي إسلام نحن وإياكم وجميع المسلمين. اللهم إنا نسألك أن تكتب لنا في هذه الأشهر كلها أوفر الحظ والنصيب من كل بر ورحمة وخير وعافية. أعنا على الصيام، أعنا على القيام، أعنا على سائر أعمال البر فيها يا رب العالمين. خذ بنواصينا للبر والتقوى ومن العمل ما ترضى. ونسأل الله